هذه هي الحلوى ديال الدقيقة 90 اللي توجديها في آخر لحظة للعيد، بدون دقيق بدون زبدة. حلوى رائعة ومعلكة وبنينة ما تشبعوش منها، مكونات بسيطة وكتعطينا واحد الكمية اللي كبيرة والنتيجة رائعة جدا. السلام عليكم، ونبداو على بركة الله. في هاد الحلوى هذه غادي نحتاجو نص كيلو ديال الكاوكاو. انا هنا عندي مزيج بين كاوكاو ابيض وكاوكاو بلدي. تقدروا انكم ديروا غير كاوكاو بلدي بوحدو، اللي صهدتو شويه في الفران، ما تنحمروش بزاف غير شويه، وطحنطو في الهاشوار. بشرط انكم ما تطحنوش بزاف. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهاش الهاشوار، طحنيه في هذيك المونينيكس ديال العطريه، غير حاولي انك ما تطحنيش حتى يتسحق، يعني يبقى هكذا شويه باين. غنوريكم النتيجه ديال. وهنا من بعد ما طحنطو، هذه هي النتيجه اللي خاص تحصلوا عليها، يعني ما يكونش مطحون حتى يتسحق بزاف. ونبداو في المكونات. بالنسبه للمكونات اللي غنحتاج في هذه الحلوى هذه، عندي 3 ديال الحبات ديال البيض، 2 معالق كبار ديال الكونفيتير ديال المشماش يكون ديال الاكل نوعيه جيده، عندي كاس الا ربع ديال الزيت، معلقه ديال الكاكاو، حتى هو يكون يعني يفضل انه يكون نوعيه جيده، وكاس ديال الكوك. وعندي هنا حتى النكهه ديال الكراميل اللي ممكن انكم ما ديروهاش، غير هي كتعطينا واحد المذاق اللي رائع لهاد الحلوى هذه. راه يعني متوفره يعني هاد النكهات متوفرين عند اللي كيبيعوا لوازم الحلويات. بالنسبه للاخوات اللي ما عارفينش، هاد البواطه هذه كتاخذوها ب5 دراهم، وراه كتبقى عندك واحد المده طويله. يعني غير طلبي من البائع ديال اللي كيبيعهم يكتب لك يعني التاريخ الصلاحيه هكذا في هذيك العلبه، باش تبقاي عارفه يعني وقتاش غيتسالى لها التاريخ. وراه كيكون فيهم يعني مده اللي هي طويله ما تخسر لهم والو. هنا بعد ما طحنت داك الكاوكاو وضفت عليه الكاس ديال السكر سنيده اللي عندي، كاس ديال الكوك، وضفت ايضا الكاكاو، وغادي نضيف واحد الكيس ديال الفانيليا. وعندي هنا كيس ديال خميره الحلويات 8 غرام. غادي نضيف هذاك 2 المعالق ديال المربى. كيف شفتوا عندي هنا المربى ديال الاكل، ماشي داك ديال الحلوى، هذا كيعطينا واحد النتيجه مزيانه. وضفت هذيك النكهه ديال الكراميل، وغادي نضيف عليهم الزيت. هنا عندي كأس إلا ربع ديال الزيت. غادي نخلي لكم هكذا المكونات مكتوبين في صندوق الوصف. غادي نبدا نخدم هاد المكونات هادو حتى يندمجوا مزيان. عاد نضيف البيض هكذا بشويه بشويه. كنحاول انني نخلي لكم يعني ما نسرعش الفيديو بزاف باش يكونوا جميع الخطوات باينين. وهاد الحلوى يعني درتها بزاف الاخوات فاش حطيت معكم الفيديو ديال حلوى التمر طلبوا مني حلوى بدون زبده، وهذه يعني وحده من بينهم. وهذه كتجي يعني شي حاجه اللي زوينه، الناس اللي تتعجبهم ديك التعليكه والمذاق، راه هذه شي حاجه اللي بنينه. صافي كنضيف داك البيض وكنبقى ندلك في هذاك الخليط مزيان. حاولوا انكم تخدموه مزيان في هذه المرحله هذه. وبالنسبه لهاد الحلوى هذه اللي عندها الوقت، راه ممكن انك تعجنيها بالليل وتخليها تبات ليله كامله، راه ما تيخسر لها والو. كل ما جلسات فتره طويله وهي هكذا مخلطه، كل ما كتعطينا واحد النتيجه اللي مزيانه. كيف ما شفتوا الخليط في الاول يعني كان كيبان لكم مطلوق وكيتلصق في الايد، غير خليوه ما تخافوش منه. هنا انا خليته واحد المده ديال نصف ساعه. فاش رجعت شوفوا يعني كيفاش تلاقيت النتيجه، راه يعني شربات ولات كتجمع بسهوله. هذا هو القوام اللي خاص تكون فيه الحلوى ديالنا. هنا عندي بياض البيض، وعندي كاوكاو ايفيلي. ممكن انكم ديروا اللوز ايفيلي. كندوز هذيك الكويره في بياض البيض وكندوزها في كاوكاو ايفيلي، وكنستمر هكذا حتى كنكمل دوك الكويرات كاملين اللي عندي. بالنسبه للاخوات اللي كيبغيو الميزان يعني يعبروا الكويرات، راه تقدروا يعني ديروا فيها 20 غرام يعني. وما نساوش ان هذه الحلوى هذه الا بغيتوا الحلوى تجيكم صغيره ديروا فيها 18 غرام. راه كتزيد انها كتزيد تنفخ في الفران لانه فيها خميره الحلويات. كنستمر بحال هكذا، كنشكل كويرات ونديرهم في بياض البيض وفي الكاوكاو حتى كنكمل ديك الكميه كامله اللي عندي. وهذا الخليط هذا راه تقدروا ديروا منه حتى 3 تشكيلات. ممكن انكم تقسموا العجين الى نصفين ولا يعني 3، وتحت الشكل ديروه بهذه الطريقه اللي وضحت لكم في الصوره. الشكل الثاني ممكن انكم تدهنوا يديكم بمزهر ودوزوه هكذا في السكر كلاصي. والشكل الثالث تقدروا ديروه هكا في كاوكاو كونكاسي.
وتزينوه هكذا بشي حاجه هكذا بحال الفواكه مجففه. غادي تحصلوا على 3 تشكيلات اللي مختلفين. انا بالنسبه ليا عندي يعني بزاف ديال الاشكال، عندي صابلي، عندي بزاف ديال الاشكال، باغا ندير بلاطويات محتاجه لهاد الحلوه هذه تعطيني عدد كبير من الحبات. بالنسبه للفران انا هنا سخنته من قبل. غادي ندخل هاد الحلوه، غادي نديرها في الفران. النار تكون من الاسفل، ويعني النار تكون متوسطه، ما تكونش يعني ناقصه بزاف وما تكونش مجهده. بالنسبه نعطيكم المده ديال الطياب ديال هذه الحلوه هذه، تقريبا كتاخذ معنا 8 دقائق باش طيب من الاسفل. فاش كننزلوها لتحت راه ما كتاخذش بزاف الوقت، غير 5 دقائق. باش كنخرجوها من الفران كتبان لكم الحلوه راه باقا رطبه، ولكن غير كتبرد كتشد في راسها. يعني ما خصكمش تخلوها في الفران بزاف باش ما تجيكمش قاصحه. طياب يعني كندخلوها غير كطيب 8 دقائق من الفوق، نزلوها لتحت غير شويه ونخرجوها. سمحوا لي كنعاود نكرر حيتاش هذه المرحله هذه مهمه. غير كيبان لينا داك الكاوكاو كونكاستي من الفوق، خدا واحد اللوين هكذا ذهبي، كنخرجوها. هنا انا دهنتها بالناباج. الناباج كيخلي الحلوه محافظه على الرطوبه ديالها، وكيعطينا واحد اللمعان اللي زوين للحلوه. ممكن الاخوات اللي ما متوفرش عندهم ممكن انك ما ديريش، غنوريك يعني الفرق بين اللي درنا ليها الناباج واللي ما درناش. اما المذاق راه كيبقى بحال بحال، والناباج راه متوفر يعني بواحد الثمن اللي رخيص بزاف. يكون عندكم هكذا في الثلاجه راه ما كيخسر ليه والو، كنستعملوه في بزاف ديال الحاجات. وهنا شوفوا الفرق بين اللي درت لها الناباج، كتبان اللون ديالها ذهبي وكتبان عاطيه للعين، وهذه اللي ما فيهاش حتى هي راه زوينه، ولكن يعني الفرق راه واضح. بالنسبه للناباج كنديرو في الحلوه وهي سخونه هكا، باش يعني من بعد ما كيبقاش داك الناباج كيتعلق لينا فاش كناخذوا الحلوه، ما كتبقاش يعني كتلصق، كينشف داك الناباج وكيبقى هكذا الحلوه كتبقى محافظه على اللمعان ديالها، وراه كتجي رائعه. حاول انني نفتح معكم واحد الحبه، شوفوا التعليكه كتجي رائعه ومعلكه وبنينه ما تشبعوش منها. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، وإلا بقيتوا معايا حتى لهنا كنقول لك ما تنسيش انك تشتركي في القناه وتشاركوها مع العائله والاصدقاء هكذا باش تشجعوني اني نحط فيديوهات اكثر وتوصل قناتي لبزاف ديال الناس. ومع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.